السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة 7 نيوز ايجيبت. هذا هو قائد الجيش الإثيوبي، وقع في الأسر في تجراي هو وكتيبته. كما ترون هذا هو عقيد أول ياسين، قائد المنطقة الشرقية، قيادات الجيش الأثيوبي. فإذا هو قائد قاعدة الشرقية في الجيش الأثيوبي، وتم أسره في تجراي اليوم. إليكم كل التفاصيل من قناة 7 نيوز ايجيبت. اشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد. هؤلاء هم قادة الجيش الأثيوبي، تم أسرهم اليوم الأربعاء 21 يوليو 2021. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أثيوبيا، قوات تجراي تأسر رئيس عمليات القيادة الشرقية بجيش أبي أحمد. زي ما شفنا في مقدمة الفيديو، رئيس عمليات القيادة الشرقية بجيش أبي أحمد تم أسره في تجراي. التفاصيل من قناة 7 نيوز ايجيبت. أهلا بكم. أصدرت القوات العسكرية لجبهة تحرير تجراي بيانا كشفت فيه هوية أحد أسراها من القوات الإثيوبية النظامية. ووفقا لقناة روسيا اليوم، قالت الجبهة في بيانها العسكري أن العقيد أول ياسين رئيس عمليات القيادة الشرقية للجيش الإثيوبي في قبضة جبهة تحرير تجراي. وشفنا المقدمة صوت وصورة. ونشر نشطاء ومدونون صورا لها، اللي هو احنا يعني، قالوا انها للعقيد اول ياسين الذي سقط بيد قوات جبهة تحرير تجراي. وتحتجز قوات تجراي نحو 5000 من القوات الحكومية الإثيوبية التي هاجمت الأقاليم بعد إطلاق سراح 1000 أسير، مشيرا إلى أنها ستحاكم كبار الضباط المأسورين لديها. وقال زعيم الجبهة في تصريح لوكالة رويترز أن جبهة تحرير تجراي أطلقت سراح نحو 1000 من جنود القوات الحكومية الذين أسرتهم خلال معارك الآونة الأخيرة، بينما يستعد الجانبان لمواجهة على أرض متنازع عليها في غرب المنطقة. الصفعات تتوالى على وجه رئيس وزراء أثيوبيا، وعنوانها تجراي. جبهة تحرير الأقاليم تعلن أسر قيادة جديدة بالجيش الأثيوبي. رئيس عمليات القيادة الشرقية ينضم لقائمة الأسرى. عقبال ما نشوفها يا أبي أحمد في قائمة الأسرى. والجبهة تؤكد محاكمة القيادة. ما زالت الصفعات تتوالى في وجه الحكومة الإثيوبية بين صراعات في الداخل لم تعد قادرة على مواجهتها أو التعامل معها، وفشل في الخارج أثر إدانات دولية بالغة للانتهاكات التي ارتكبتها القوات الإثيوبية بحق المعارضين. بينما يبقى إقليم تجراي عنوان المأساة التي تشهدها إثيوبيا في الحاضر، والوصمة التي ستلاحق رئيس الوزراء أبي أحمد في المستقبل، الذي سعى إلى تصدير أكاذيب التنمية والتعايش لشعبه في الوقت الذي دفعت سياسته البلاد نحو هاوية الاقتتال. الأهلي الذي ربما يأكل الأخضر واليابس. الاقتتال الأهلي الذي ربما يأكل الأخضر واليابس حال استمراره وعدم قدرته على احتوائه في أقرب وقت ممكن. ففي أحدث التطورات التي يشهدها الإقليم، أصدرت القوات العسكرية لجبهة تحرير تجراي بيانا عسكريا كشفت فيه أسراها من القوات الأثيوبية النظامية. وأوضحت أن العقيد أول ياسين رئيس عمليات القيادة الشرقية للجيش الإثيوبي
في قبضة جيش تجراي. البيان الذي أصدرته جبهة تحرير تجراي يمثل انعكاسا لأزمة كبيرة داخل الإقليم، إذا ما وضعنا في الاعتبار أن آلاف الجنود من الجيش النظامي أصبحوا أسرى تحت قبضتها. هم اللي اتقتلوا كام؟ حيث تجاوز عددهم 5000 جندي، بينما حررت الجبهة 1000 من الأسرى. لقتهم من الفلاحين لابسين شباشب وناس ما لهمش في الطور، قالوا لهم روحوا حرب وروحوا ما يعرفوش أي حاجة عن الحرب، فأطلقت سراحهم. وأعلنت عن نيتها محاكمة كبار ضباط الجيش الإثيوبي المأسورين لديها. كان زعيم جبهة تحرير تجراي دبرياسون جبرا ميكائيل قد أشار في تصريحات سابقة أن قوات الأقاليم في شمال إثيوبيا أطلقت سراح 1000 جندي من القوات الحكومية الأسرى لديها خلال المعارك التي اندلعت في الآونة الأخيرة، موضحا أن الجنود الذي تم إطلاق سراحهم من أصحاب الرتب المنخفضة. وأضاف ما يزيد عن 5000 جندي لا يزالون معنا، وسنبقي على كبار الضباط الذين سيخضعون للمحاكمة، موضحا أن الجنود اقتيدوا إلى حدود تجراي الجنوبية مع منطقة أمهرة الجمعة دون ذكر من الذي استقبلهم أو كيف تم التفاوض على إطلاق سراحهم. يتكلم هنا عن 1000 أسير خدوهم بالقرب من أمهرة وأطلقوا سراحهم. حالة من الغضب الكبيرة يشهدها إقليم تجراي تجاه الحكومة المركزية في أديس أبابا لم تأتي من فراغ، حيث أنها تمثل رد فعل لانتهاكات تندى لها الجبين ارتكبها رئيس الوزراء أبي أحمد وقواته بحق الأقاليم وسكانها، وهو ما بدأ من بداية الصراع واستخدامه القوة المفرطة في التعامل مع الأقاليم إلى الحد الذي وصل إلى تجويع سكانه. سياسة رئيس الوزراء الإثيوبي دفعت مسؤول رفيع المستوى في الأمم المتحدة إلى إطلاق تحذير بأن أكثر من 4000 شخص دخلوا في مجاعة في إقليم تجراي، داعيا لوقف إطلاق النار. ولم يكتفي أبي أحمد بمجرد تجويع سكان الأقاليم، ولكن قامت قواته بتدمير جسرين حيويين لنقل المساعدات إلى تجراي. وفي هذا الإطار قال مساعد الأمين العام للأمم المتحدة للشؤون الإنسانية بالوكالة راميش، هو اسمه راميش، قال يوم الجمعة الماضي خلال أول اجتماع عام لمجلس الأمن الدولي حول تجراي منذ بدء النزاع في نوفمبر أن الوضع تدهور بشكل كبير. الأمر لا يتوقف على التجويع، وإنما امتد إلى ارتكاب جريمة الاغتصاب بحق فتيات الأقاليم، وهو ما اعتبرته صحيفة نيويورك تايمز بمثابة السلاح الذي تستخدمه القوات النظامية في أثيوبيا في المناطق النائية. ونقلت الصحيفة عن مسؤول كبير في الأمم المتحدة قولها أنها أبلغت مجلس الأمن الأسبوع الماضي أن أكثر من 500 امرأة إثيوبية أبلغنا رسميا عن تعرضهما للعنف الجنسي في تجراي، بينما أصبح الاقتصاد الأثيوبي رهينا لسياسة رئيس الوزراء الذي يدفع بلاده نحو الدمار والخراب، حيث كشفت تقارير صحفية أن البلاد باتت غارقة في الديون، مما دفع الحكومة للمطالبة بإعادة هيكلة $1 مليار إضافي من الديون الخارجية. واعترف أديس أبابا بأن البلاد فقدت $2.3 منذ اندلاع الصراع في تجراي في نوفمبر 2020، لكن هذه التكلفة لم تأخذ في الاعتبار الإنفاق العسكري أو فقدان سبل العيش والوفيات والإصابات بين المدنيين، فضلا عن فقدان ساعات من الإنتاجية الاقتصادية بسبب فرار المدنيين من الخطر. هذا ما يحدث في تجراي، والوضع الاقتصادي هو تسبب في أن أثيوبيا لم تستطع إكمال سد النهضة، ويعني الملء الثاني لم يكن إلا 3
مليارات متر مكعب، كان معمول حسابه هيبقى يعني أكتر من 13 مليار. ففشل الملء الثاني بسبب العوامل والظروف الاقتصادية وظروف الحرب وخلافه. هذا ما يحدث في تيجراي، والفيديو القادم هنكلمكم عن تحالف العفر وغلق الطريق الرئيسي ويعني الاستيلاء على السكك الحديدية، المنفذ الرئيسي لأبي أحمد. اشتركوا في قناة 7 نيوز ايجيبت حتى يصلكم كل جديد. محدثكم